دونك كما قلنا نحاولوا نشوفوا ان بو لي باز ديال لو موديل ديال سيرفاسيك، كيفاش نديروا لا كونسيبسيون ديال لي سيرفاس، كيفاش نديروا اون بيس اون سيرفاسيك بور رياليزي دي بيس شويه كومبلكس بارابور بار ديزاين. دونك لا بروميير دي شوز نعرفوا فين هو الموديل، كاين هنا في فورم، ونمشيو جينيراتيف شيب اند ديزاين جي اس دي. اون فوا كيتحلنا الموديل، لي بارتي لي بلوز امبورطونط هما هادو، غنحطهم قدامكم كوم سا تشوفوهم تعرفوهم، نحاولوا نخدموا بهم. لي زوطخ سا فا فينيغ ابخي مع لي زيكزارسيس نحاولوا نشوفوهم، مي هادو سي لي بلوز امبورطون. عندنا لي زوبيراسيون لينيير كنصايبوا بهم لي بوين لي ليني، on va dire des esquisses en 3D. عندنا les éléments surfaciques, c'est la création des surfaces بشتى الانواع. Les composants, on va dire d'opération, c'est les opérations à réaliser, ou quelques outils de réplication, duplication. Donc les instants surtout c'est les répétitions circulaires et rectangulaires. La logique ديال surfacique elle est simple, حتى هو بحال par design. L'esquisse opération, on crée une esquisse par exemple fait le plan. L'avantage ou la spécificité ديالها c'est que ماشي بالضروره نديرو un contour fermé ou connexité etc. On peut réaliser un esquisse ouvert ونجيو نقولوا ليه درنا extrusion. الا لاحظتوا l'extrusion راه c'est la même chose que par design, كنextruder une surface. هاد لا surface مثلا نقدو حتى هي مثلا هنا نجيو نديرو فيها هنايا نيت مع هذا، نجيو نديرو ان سيلندر. هاد لو سيلندر خاصو ان بوين سنترال وخاصو اون ديريكسيون، و بيان سور غيون ليميت 1 ليميت 2 اون فا فوار سا. مثلا نديرو ان بوين بون sur ان بلان، sur هاد لو بلان هو لقيتو sur هاد لو بلان، ونجي نحطو باغ اكزومبل باش نجيبو مع هذا نجي نحطو هنا مثلا. Je valide le point. خاصني une direction. La direction اللي عندي راه هي Y. انا اختاريتو على اساس يجيني هكا، دونك سويفون Y. دونك نجي لهنا نعطيه باغ اكزومبل Y، نطولو من هنا نطولو من الفوق de telle manière على انه يترانسبيرسي انفان يصايب اون انترسيكسيون مع هاد لا سيرفاس. حنا نعرفو علاش. نزيد في الغيون، يمكن نزيدو من هنا ولا نزيدو من هنا، سي باغي. نصغر شويه اي جو فاليد. عاوتاني باغ اكزومبل هاد لو سيلندر يمكن لي ندير له ان ديكالاج، ولا ندير ان ديكالاج لهاد لا سيرفاس هادي هنا. دونك هاد لو ديكالاج ان ديكالي دو تيل مانيير يعطيني اون اوتر سيرفاس فوق منه، على اساس بون اون فا دير كو نديرو اون بوتيت اون بوتيت بيس جايه من هنا. من بعد نعرفو كيفاش نقطعو هاد لي بيس، سي تري امبورطون. داكور. شفنا هنا l'extrusion cylindre، يمكن نديرو des sphères aussi، يمكن نديرو des révolutions. c'est la même logique que par design. عاوتاني غير هو ليسكيس ماشي بالضروري يكون مسدود. من بعد نشوفو البالاياج. بون نقصدو ديريكتومون لوتي دو كوب باش نعرفو حتى لا لوجيك دو كونسيبسيون كومون سا سباس. on peut lui dire مثلا de faire une coupe ديال هذا باش بهذا. Donc je coupe des surfaces d'autres surfaces. Et dire OK, et de la partie. D'accord. من بعد je peux عاوتاني lui dire la même chose. Je veux découper هذا بهذا، وهنا يعطيني هذا لو بيرساج إلا بغا يخدم. aperçu OK. دونك عطاني هذا لو بيرساج. enfin عطاني هذا bon c'est un truc مزيان. دونك حنا عرفنا لوتي دو كوب، يمكن لي نديرهم بجوج دقه واحده بلوتي دو ريليميتاسيون. هنا جي في اكسبري انني كنقز من اوبيراسيون لاوبيراسيون دو تيل مانيير نحاولوا نشوفوا حتى لا لوجيك. الا درت هذا مع هذا غيمشيو ليا بجوج. الا درت اوتر بارتي بيان سور غنشوفوا هادشي افيك بلوس دو ديتاي. ندير اوتر بارتي هنا ونخلي هاد لا بارتي مع هاد لا بارتي اي جو فاليد. دونك عطاني هاد لا بارتي اللي هي سي اون سيرفاس من هذاك لا بارتي اللي انا ديكوبيت. مزيان. Donc, je supprime هذا باش نشوفوا un peu les outils de balayage. Les outils de balayage,
فيهم انواع كثيره بزاف عطا الله ما يتشاف هنايا. دونك كل نوع عندي 4 ديال لي تيب اون فادير بريمورديال ولا رئيسيين اللي كل واحد فيهم عنده دي سو تيب هنايا. دونك اون بو سي لا ميم لوجيك كو ان بو لا نيرفور بار ديزاين. دونك مثلا الا مشينا للتيب الاول شنو كيطلب مني ان بروفيل كورب غيد اي سيرفاس ريفيرونس. دونك غنخرج وندير لو بروفيل الى كورب غيد باش يبان ليا كومون سا سباس. ندير ان بروفيل بون شنو مثلا ندير عاوتاني داك لو بروفيل شويه صغير بحال هكا نخليه جو في اكسبري انني نخليه ديما محلول كوم سا نصايبو الفرق بارابور للبار ديزاين. نختارو هذا عاوتاني نديرو لا كورب غيد نديرو عاوتاني اون سيرفاس لي هي ان بو بيزار ان بو اون فادير كومبلكس. وهنا تو سامبلومون شنو كنقول ليه اجي دير ليا بالاياج لو بروفيل ديالي هو هذا لا كورب غيد ديالي هي هادي جو كري ان ابيرسو غيبان لي انه يتبع ليا لا فورم. داكوغ كاينه الطريقه سينو عاوتاني نقدر ندير ان بالاياج حتى هي تري زوتيليزي ان بالاياج ونجي لهنا ونقول ليه كوم كوا بغيت ماشي بون يمكن لي ندير 3 غيد 2 غيد ان ريون سونطر افيك ان اونغل. بون انا اللي نختار هي سونطر ريون ونقول لكم كوا لو سونطر ديالي هو هذا ولو ريون ديالي غنصغرو شويه نعطيه واحد 10. وشنو يعطيني لوجيكمون هو كتبان لي هنا يعطيني ان توب اللي كيتبع ليا لو غيد ديالي كيتستعمل باغ اكزومبل ندوز نستعملو في كابلاج ندوزو كابلاج ديال l'automobile ou de l'aéronautique. Bon. Sinon, je vous laisse la liberté, je vous laisse la liberté de découvrir un peu les différents types les profils. Il suffit de n'amro les parties de à chaque fois. Par exemple, le premier guide, deuxième guide, il y a la liaison بيناتهم هنا كيعطيني une illustration اللي كتفسر ليا. اما sinon راه نشوفوها مع les exercices نشوفوا à chaque fois un type اللي هو كيتزاد. ندير واحد روتور اون اريير نرجع لا فورم اللي كانت عندي هنا هذه مزيانه باش نشوفوا باردون باش نشوفوا عاوتاني لو رومبليساج سي سامبل. لو رومبليساج كنقول لها سيدي بغيت ندير رومبليساج ديال هاد لو سيلان هاد لو سيركل ابيرسو كيتسد ساهل création d'une surface في ان كونتور اللي هو فيرمي نسوبريمي هاد الكونتور وندير حاجه اخرى نعاود ندير رومبليساج. وهنا نشوفوا اون لوجيك ديال السيبور كنختاروا لو سيبور مع لو رومبليساج ولا مع هاد لو سيبور نلقاوه بزاف ديال لي زوبيراسيون. داكوغ دونك مثلا انا ندير رومبليساج ديال هذا ونختار كوم سيبور لو سيلندر اللي لاصق فيه وهنا نقول ليه كوم كوا بغيتو طونجون. دونك لا لوجيك veut dire que هاد الرومبليساج يجيني طونجون على هاد لا سيرفاس ويتسد ليا الفوق. الا درت ابيرسو سي سكي سباس كيبقى ليا طونجون على هاد لابارتي وكيتسد ليا الفوق. الا بون هنا ما كنتحكمش فين غادي يتسد متفقين معايا. دونك اللي غندير سي كو امبوزي عليه مثلا يتسد ليا هنا دونك ندير ليه ان بوين دو باساج. هاد لو بوين دو باساج خاصني نكريي دونك ندير واحد انولي ونجي نكريي ان بوين هنايا لا يكون اون فادير سونتر ديال لو سيركل يكون ان بوين انترميديير اللي على حسابو غادي ندير ان بوين افيك كوردوني ونطلع في نقص في الايكغيك. انا عندي ايكغيك لتحت دونك نقص في الايكغيك باش يطلع ليا شويه الفوق ونقول ليه يتسد ليا هنا. دونك هاد لو بوين هذا بغيتو يجيني طونجون ويدوز ليا من هنا دونك كنجي ندير الرومبليساج عاوتاني نختار ليه لو لا ليميت ديالو نختار ليه لا سيرفاس ريفيرونس اي لي طونجونس وهنا في لو بوين دو باساج نكليكي عليه ونقول ليه بغيتك دوز ليا امبيراتيفمون باغ سو بوين aperçu voilà il est tangent هنا ودايز لي من هاد لو بوين. دونك هادي سي اون مانيير وشفنا فيها لا لوجيك ديال لو بوين دو باساج و لا سيليكسيون دو سيبور. لا ملتي سيكسيون الا لاحظنا بحال ديال بار ديزاين سي لا ميم لوجيك سي دي سيكسيون اللي كنديرو كنجمعوهم بيناتهم غنشوفها في لي زيكزارسيس راكم ديجا شفتوها في بار ديزاين. Ou un autre truc très important,
on a une autre opération très importante, اللي هي les surfaces de raccord. هاد les surfaces de raccord غير من لي بارامتر اللي كندخلوا ليه راه كيبان لينا ان بو لا لوجيك كيفاش غادي تخدم. كيقول لي اختار ليا اون بروميير كوبل اي ان بروميير سوبور اون دوزيام كورب اي ان دوزيام سوبور. دونك نجيو نختاروا اون كورب ونقولوا لي السوبور ديالنا هو هذا، ولا دوزيام كورب هي هذه والسوبور ديالنا هو هذا. هنا كيعطيوني دي فلاش اللي يمكن لي نتحكم فيهم، نشوفوا واش كيصلحوا. الا درت ابيرسو يعطيني ان راكوردمون اللي هو طونجونسيال بارابور لهاد لي سوبور اللي انا درت. الا قلبت هذا يجيني طونجون من التحت، طونجون من الفوق هذا. الا قلبتهم بجوج يجيني بجوجهم طونجون من التحت. دونك هنا j'ai plus de choix, j'ai plus de liberté de réaliser ce que je veux. مزيان. سينو عندي عاوتاني اوتر تيب دو راكور هو النيت. غير هاد المره مثلا ما نختار ليهش لو سوبور، غنختار ديريكتومون هاد لا كورب ونختار لا دوزيام كورب هنا سون سوبور دو تيل مانيير ابيرسو كتسد سون غيان. دونك يمكن لا تنفعني في دي تروك. ما علينا، نكملوا عاوتاني على هاد لا بيس هادي. نقولوا كوم كوا يكون عندي ان رومبليساج هنا وهنا. اختاريت لو سوبور، دونك جو سوبريم لو سوبور ونجي نختار لا كورب. هنا كيعطيني كونتور فيرمي ابيرسو كتسد. مزيان. جو بو رياليزي عاوتاني لا ميم شوز من تماك، ولا ندير ان رومبليساج نورمال. سا فو دير جو كري. هنا كنشوفوا ان بو لا لوجيك دو كرياسيون دو سيرفاس ou la deux pièces en surface. Donc je crée un esquisse li 3D, c'est une ligne, c'est pas quelque chose de très dur. ونجي وندير un remplissage. donc الى لاحظتوا كريت هذيك لا لين غير باش نسد لو كونتور اللي عندي. يعطيني هنا كونتور فيرمي، كل ما كانش عندي ما يعطينيش كونتور فيرمي. اي جو فاليد. دونك انا سديتها كامله في دقه واحده، انا سديتها اون دو طون هنا اون 4 طون اون ان سول طون يعني. داكوغ. دونك هنا كيبان لي كوم كو هنا سي اون انومالي. Ça veut dire que هاد لو تيوب هذا نازل ليا حتى لهنا. سكي في نجي ندير اون ديكوب ديال هاد لو سيلندر بهاد لا سيرفاس الفوقانيه اي جو فاليد. دونك هنا حتى الا قطعت الا لاحظتوا مشى ليا صافي دير كتقطع ليا هنا او نيفو دو هاد لاغيط هادي. نجي نسد هاد لا بارتي حتى هي. دونك ندير ليها ان رومبليساج ولا ندير بحال هكا ياك. داكور. دونك ندير اون سيرفاس دو راكور ونختار هذا وهذا، هذا وهذا كوم سيبور ابيرسو، وندير لي زوطخ رومبليساج اللي عندي. واش عندي لو سيلندر الوسط؟ لا ما عنديش الوسط. دونك سي بيان دوماج، جوغي بو فيغ اون سيميتري، ولكن نوبيش نقدر نديرها بطريقه اخرى اللي نشوفوها حتى هي. دونك ندير عاوتاني ان اوتر رومبليساج ديال هنا وهنا. لاحظتوا مع هاد ليكزارسيس غير هاد لا بيس شفنا لي مانيير دو رياليزاسيون دو سيرفاس كاملين. مزيان. عاوتاني نديرو ان رومبليساج بقى ليا هنا وهنا. داكوغ. دونك اون فا دير كو اننا اون ا كريي اون بيس اللي دايره بحال هكا. دابا نسولكم واش هاد لا بيس اسكيلي فونكسيونيل، واش يمكن لي ندير عليها مثلا اون سيمولاسيون ار دي ان. انا نقول لكم ما يمكنش. هاد لا بيس هادي الي اون سورفاسي، وكي دي سورفاسيك سي دي سورفاس اللي هما عندهم زيرو في ليبيسور، والو غيان، راه غير غرافيك، كتبان ليا غير غرافيكمون. اما هي في لا ماتير ما عندها حتى شي ماتير، ما عندها حتى شي فوليوم. دونك ما كتستعملش. غادي خليوها عندكم هاد لانفورماسيون انها سي اون سورفاس غرافيك. ما يمكن لي ندير عليها حتى شي اوبيراسيون، يمكن لي ندير عليها حتى شي سيمولاسيون. خاصني نردها فوليوم، غنردوها فوليوم. اللي بقيت عاقل اللي دابا بغيت نوريكم عاوتاني هي بون اللي ما شفناش باغ اكزومبل هنا في لي زوبيراسيون باش نشوفوهم حتى هما. نشوفوا اون سورفاس انفان ان كونجي دو راكوردمون. نقول لها دير لي ان كونجي ما بين هذا وهذا. ما اختاروش، ماشي اختاروا، جانول. داكوغ. شنو كاين؟ نجي نكاشي هذا ونشوف شنو كاين. هادي نشوفوها شنو هي. سي اون غوليميتاسيون اللي مجموعه مع هذا. دونك جو بو با رياليزي اون سورفاس دو راكور حيت سي اون سول اي اونيك. غنشوفوا هادشي اون ديتاي في لي زيكزارسيس. دابا يمكن ما يبان لكمش علاش كندير هادشي، ولكن جي تروفي كو هادي في لا ديكوب تجمعات ليا مع هادي. دايوغ لا سيليكسيونيتها كتجمع ليا هاد لا سورفاس مع هاد لا سورفاس. دونك ما نديرلهاش
une surface de raccordement اللي كتطلب ليا دو سيرفاس غندير لها une surface d'arrêt اللي كتطلب ليا une arrêt وهنا غنجي نختار هاد لاغيت وغنجي نكبر شويه في لو غيون باش يبان ليا نحاولوا نديرو ان تروك اللي هو نديرو ابيرسو et je valide الا بغات بون هنا يمكن تعطيني الروينه je l'avais prévu دونك دوكو غنصغر في الغيون شويه بزاف ندير ليه 20 مثلا اوكي دونك ندير له غير كومسا ونجي نافيشي هذا ونردوه دابا فوليوم كيف ما قلنا دونك سي اون بيس اللي هي خرجت ليا ما توقعتهاش تخرج ليا بحال هكا نديرو لو فوليوم ديالي دونك كيفاش نديرو فوليوم سيرفاسيك ما كردوش فوليوم كاين عندنا دي زوبيراسيون فوليوميك هنا ولكن من الاحسن ما نخدموش بهم نخدمو في بار ديزاين كوم سا اون بو افيكتي حتى لا ماتيريو الا بغينا افيكتيو ان ماتيريو ولكن قبل ما نديرو هادشي خاصنا هادشي كامل نردوه اون فا لاسومبلي حيت في بار ديزاين هو يبان لكم بعدا هنا اون بو فيريفي لا كونيكسيتي نشوفوا واش عندنا شي حاجه اللي ما مسدوداش باغ اكزومبل الا درت غير ان ابيرسو هنا كيبان لكم كوا ما عندي حتى شي ايرور باش تبان لكم ليرور غنجي لهاد الغومبليساج هذا باغ اكزومبل ندير ليه كاشي وهنا جو رياليز عاوتاني لا كونيكسيتي ابيرسو وهنا كيعطيني كوم كوا هاد لا بارتي راها محلوله دونك سي موين دو فيريفيكاسيون مزيان علاش باغي ندير هادشي حيت باش نافيكتي قلنا ان ماتيريو خاصني نردو فوليوم وباش نردو فوليوم كندير عندي دو شوز لون يا اما اون سيرفاس كندير لها ايبيسير صافي كنعطيها واحد ليبيسور وكتبع لي ديك لا سيرفاس يا اما ان tout un ensemble de surface كندير ليه ان رومبليساج والرومبليساج عنده لا ميم لوجيك كو المولاج باغ اكزومبل لا ميم لوجيك كو المولاج ان مول الا كان محلول من هنا راه ما يعمرش لا ماتير غادا تخرج من هنا كندوي غير على لا لوجيك كيفاش ناخذ هاد لو موديل هذا دونك داكشي علاش كندير ان اسامبلاج و جو فيريفي لا كونيكسيتي وما كيعطيني حتى شي خضوريه صافي دير كو ما عندي حتى شي بارتي اللي هي محلوله جو كليك سور اوكي وهنا جو باسكول فيغ البار ديزاين ملي كنرجع للبار ديزاين هنا عندي لي زوبيراسيون دو فوليوم دونك كما قلنا يا اما كنديروا لها اون سيرفاس ابيس يا اما كنديروا لها ان رومبليساج بون هنا بويسكو صايبنا ان تروك اللي هو خاوي من الداخل نديروا لها ان رومبليساج ونقولوا على هاد لاسامبلاج ولا نجي نختاروا من هنا اسامبلي 1 اللي هي هنا جو فاليد جو كاش لاسامبلي 1 وهنا كيعطيني فوليوم اون بار ديزاين هاد الفوليوم الا بغيت نحسب ليه حتى الا بغيت ندير عليه دي سبيسيفيكاسيون يمكن لي نخدمهم عليه دابا داكوغ في لا سيرفاس ما يعطينيش سورتو الا اختاريت الفوليوم دونك مثلا نديرو على الغومبليساج كامل هنا الفوليوم ما يعطيهش ليا هنا يعطيني فوليوم يمكن لي نحسبو يمكن نشوف لو سونتر دو غرافيتي فين هو لو سونتر دينيرسي اكسيتيرا اكسيتيرا تفاهمين دونك هادي هي لا لوجيك كندوزو من سيرفاسيك لا كرياسيون دو سيرفاس سوا مسدود سوا محلول باش نرجعو للبار ديزاين ونديرو ليه الفوليوم شنو مازال ما شفناش بوتيتر مازال ما شفناش بون جي اس دي les créations de lignes, les créations d'intersection et les créations ندير un petit supprimer هذا وجافيش هذا باش نعاود نخدم عليه دونك هنا رديت لي سيرفاس وما عنديش الفوليوم جو كري كوا شنو ندير عاوتاني اون فورم اخرى نحاولوا نعرفوا كم كوا يمكن لي نخدم سوا بلي زوتي ديال لينير سوا بلي سكيس سي لا ميم شوز ندير ان بتي ريكتانغل هاد لو ريكتانغل هذا ندير ليه une quoi une extrusion في بعيد اوكي وإلا بقيتو عاقلين راه مازال دايرين اسامبلي الا كليكينا عليه هذا كامل واللي غنحاولوا نشوفوا وحده من هادو اللي هي باغ اكزومبل لانترسيكسيون هاد لانترسيكسيون غنقول ليه ديالاش ديال هاد لا سيرفاس مع هاد لا سيرفاس كلها ودونك لوجيكمون شنو خاصو يعطيني هاد لانترسيكسيون هنا الفوق ولتحت نشوفوا واش هادشي اللي يعطي ابيرسو سي افيكتيفمون لو كا داكوغ اون سي جامي الا احتاجيناها بوتيتر كو نبغيو غير هاد لابارتي هادي ومن بعد اون بو كاشي هاد لا سيرفاس
داكوغ. يمكننا نخرجوها بهاد الطريقة. يمكننا نخرجوها بطريقة أخرى. جو كاش هذا وأنني ندير اون بروجيكسيون باغ اكزومبل ديال هاد الكونتور هذا على هاد لا سيرفاس. بون هنا لا سيرفاس كياخدها الفوق والتحت. السوليسيون لا بلو بروش ابيرسيو يجيبها ليا غير الفوق. هي سي اون بروجيكسيون لي سوليسيون بلو بروش. إلا عطيتها يمكن لي نعطيها نورمال. بون هنايا عطاني كاع لي بروجيكسيون سو كاع لي سيرفاس. اللي بغيت نقول لكم سولون اون ديريكسيون. بغيت نعطيها سولون اون ديريكسيون باش يعطيني بحال هكا. ونعطيه Y كوم ديريكسيون. سولون اون ديريكسيون نعطيه Y بيرسو. دونك هنا عطاني بحال الا درت ليه ليكستروزيون و enfin ليكستروزيون ديال هاد لا سيرفاس و لانترسيكسيون اللي درناها دابا. دونك هادو غير دي زيكزامبل دو كرياسيون دو كورب. مازال في لي زيكزارسيس غنشوفو كيفاش يخدموا لنا بطريقه احسن. في لي زيكزارسيس عاوتاني غنشوفو كيفاش نديزاسامبليو، كيفاش نصايبو دي راكوردمون دو سيرفاس، كيفاش نكريو دي ليميت فاسيلمون. بون باغ اكزومبل اون ليميت بلا ما ندخل ليسكيس بلا حتى حاجه. نجي لهنا كوريكت، نجي لهذا باغ اكزومبل مابغاش continuité par point. Je veux pas de continuité, donc pas de propagation. Sélection incorrecte. Sélection incorrecte, ça veut dire que je dois désassembler encore une fois le truc ديالي. ندير ليه اوكي. دونك الى لاحظنا يخرجوا لي بزاف ديال لي سيرفاس. هاد لا سيرفاس اللي هي اسامبلي جو لا كاش ونخدم بهاد لي سيرفاس اللي هما عندي. دونك هادو سي مع ان بو دو براتيك، مع المشاكل اللي كنطيح في النوم كنولي كنعرف بالضبط شنو خاصني ندير الا بغيت مثلا لا ليميت هنايا. دونك لا ليميت بعدا نعرفوها هنا. Continuité par point, ça veut dire il va, une fois يطلق بان point, il va continuer. Il a درت continuité par tangence, il continue pas par tangence. Donc هنا حبس لي هنا. الا درت اوكي غيعطيني هاد لا لين. نخدمها في اون اوتر اكستروزيون، نخدمها في اون ديكوب، نخدمها في n'importe quelle situation. Donc هنا on est dans la création de d'esquisse 3D. Les créations de cercles, les raccords entre les coins entre les courbes, les raccords entre entre les courbes spinales ou les courbes en général qui se créent en tangence, ou là des points coniques. Bon, imagine je vois les exercices, c'est un peu trop long pour les détailler. بغيت نوريكم وحده حتى هي سهله زوينه. هذه باغ اكزومبل كنختاروا اون سيرفاس مثلا هذه، وكنقولوا لكم كوا بغينا اون كورب هنا. يمكن نجيبوها مع بون ما كيختاروش خاصها فوالا نزوم هاد لا كوب، ومن بعد يمكن لي نديبلاسيها كيف ما بغيت دو تيل مانيير الا بغيت يكون عندي هاد لا كوب نجيبها في هاد لا بارتي هادي. دونك يا انورميمون دو ليبرتي. يمكن نديرو اللي بغينا في السيرفاسيك ماشي بحال في الفولوميك كنبقاو محدودين في دي زوبيراسيون اللي هما محسوبين. هنا كاريمون اون ليس اوفير ليماجيناسيون ديالنا لنيمبورط كيل سيتوياسيون. حنا نشوفوها في لي زيكزارسيس، غنحاولوا نخدموا بليزيور زيكزارسيس في السيرفاسيك. اولا باش نحاولوا ندوزو على كاع لي زوبيراسيون، ثانيا باش نشوفوا سي لو بلوز امبورطون نشوفوا لا لوجيك دو كونسيبسيون الا كنا كنخدموا في لي سيرفاس. دونك تبعوا معايا في لي زيكزارسيس اليوم يكونوا بروش.